بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. أصحاب الفضيلة والمعالي والسعادة، الجمع الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يسرني أن أنقل لكم تحيات معالي الدكتور علي بن راشد النعيمي رئيس المجلس العالمي للمجتمعات المسلمة، وتمنياته لهذا الجمع المبارك بالنجاح والتوفيق. كما يسرني أن أتوجه بالشكر الجزيل إلى الأخوة في جمعية أهل الحديث المركزية بجمهورية الهند، ممثلة بفضيلة الشيخ أصغر علي إمام مهدي السلفي، على دعوتهم لنا للمشاركة في المؤتمر 35 لعموم الهند، والذي يحمل عنوان دور الأديان العالمية في صيانة الكرامة الإنسانية. يقول المولى عز وجل في كتابه الكريم: ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. وقد شملت الكرامة الإنسانية جميع بني آدم بغض النظر عن أديانهم وأعراقهم وثقافاتهم، وهي رسالة عظيمة علينا أن نتنقفها وندرك مقاصدها من خلال تطبيقها في إدارة شؤون مجتمعاتنا، عبر التأكيد على احترام الإنسان وإعلاء كرامته التي ذكرها سبحانه وتعالى في محكم تنزيله، وأوصى بها نبيه الكريم صلى الله عليه وسلم. إن الهند هذا البلد العظيم يضم على أرضه أكثر من 1,400,000,000 نسمة، يتحدثون لغات متعددة، وينتمون إلى أعراق مختلفة، ويمارسون طقوسا دينية متنوعة. وتكمن قوة التعايش فيه بقدرة أبناء شعبه على احتضان هذا التنوع والعيش بكل ود ووئام، بغض النظر عن الاختلافات الدينية والتباينات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.